فراشات هادئة من أجل أغنية. سأفعل كل شيء، سوف أفضح ما بقلبي ثم أشهده على موتي، وأختلق الوساوس كي نخاف من اللقاء فنلتقي سرا، وأشعل شمعة بالقرب مني كي تجيء فراشة في السقف، أغنية تعيد إلي آخر ما تبقى من رماد العمر، تذروه النداءات القديمة والهواء أمام بيتي والنوافذ. سوف أبقى زائرا متيقظا ومشردا مستمسكا بمداخل الدنيا الكثيرة، نائما من غير ضوء يكشف الأحلام في وجهي، وأكره أن تباغتني ابتسامات من المرآة تكشفني وتنهاني عن التفكير فيما قد يحل بذكرياتي. هكذا لا يهدأ الموتى ولا يصحو، يكفي أنهم كانوا هنا متعثرين بنا، وقلبي لوزة أو ما تبقى من فراش فوق جلدك، فامنحيني ظلك المفتوحة أو طعم التحرر في شفاهك من مكان بارد.